السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. النهارده بقى هوريكم الغدا بتاعنا. الدنيا كانت بتشتي ورعد بقى وايه، فما نزلناش السوق نجيبوا حاجه، فقلنا نطلع حاجات من اللي عندنا موجوده في التلاجة. فطلعت اللحمه المفرومه ديت زي ما انتم شايفينها كده، بعصجها وحطيت عليها الفلفل الاسمر والكمون والشطه والملح زي ما انتم شايفين اهو، وهبتدي اقلبه بقى كده. وطبعا قطعت بصلايه الاول وسبتها اتبلت، وبعد كده رحت نازله بقى ايه باللحمه بتاعتنا دي. فقلنا بقى نعمل ايه، وكان عندنا بقى جلاش في التلاجة، قلنا نعمل صينيه جلاش ونعمل مكرونه. وكان عندي ستريبس في التلاجة، كنت انا متبلاه وموريه لكم قبل كده ومنزلاه على القناه، فقلت اطلعه ونقضيها كده في الجو الجميل اللي هو ايه رعد وشتا بقى ده. اول حاجه زي ما انتم شايفينها اهيت، هنقلب بقى اللحمه بتاعتنا كده ونروح نحضر الجلاش، عشان طبعا انا مطلعاه من التلاجة فايه سايباه يفك شويه. هحط ميه للمكرونه عشان تتسلق. كده اللحمه بتاعتنا اهي قربت تستوي. عندي طماطميه بقى متقطعه نزلت بيها. لو عندك بقى قرن فلفل او حاجه يكون رومي كده او سبايسي بتحطيه عليها، بتخلي لها برضك طعم حلو. ودي فايده الحاجه اللي بتبقى ايه انتي جايباها ومفرزاها عندك في التلاجة، بتنفع بقى في وقت زي دوت لما يكون في شتاء، في مثلا حد جالك كده فجأة، تطلعي بقى من عندك من التلاجة وتبقى ايه حاجتك كلها موجودة في البيت. وكده كانت اللحمه بتاعتنا خلصت اهي زي ما انتم شايفين، زي الفل زي الفل. جبت بقى حله وحطيتها على النار، هسيبها تغلي بقى عشان اسقط فيها المكرونه. واروح دلوقتي احضر بقى صينيه وادهنها سمنه عشان اعمل الجلاش. جبت الصينيه بتاعتنا وحطيت فيها بقى ايه معلقه سمنه حلوه كده، وابتديت بقى ادهنها داير ما يدور كده. هجيب بقى الجلاش بتاعنا اشوفه فك كده عشان انا كنت مطلعاه من الفريزر. فرطته اهوت فك الحمد لله. ابتدي بقى ايه احط ايه طبقه طبقه واحط بينها سمنه كده كده اهوت. نزلت بقى بالاول طبقه كده ودهنتها سمنه زي ما انتم شايفين، بس مش بدهن كتير عشان ما يبقاش بردك ايه ما يبقاش دسم ولا حاجه. هبتدي انزل بقى بالطبقه التانية وهوريكم بقى. كده كنت خلصت بقى نص الجلاش كله حطيته في الصينيه. هنزل بقى بايه باللحمه بتاعتنا. انا عشان انا بصور بايد وبشتغل بايد. ونزلت باللحمه اهي. هبتدي بقى ايه اسويها كده. كده فردنا اللحمه كلها اهي في الصينيه زي ما انتم شايفين كده. هبتدي بقى انزل بالنص الجلاش التاني واحده واحده، وبين كل بردك رق تحطوا بردك ايه تدهنوا سمنه، بس ايه ما تكونش سمنه كتير. كده صينيه الجلاش اهيت خلصت معانا. هبتدي بقى ايه اقطعها واروح اشوف الميه عشان الميه غليت عشان نسقط فيها المكرونه. غليت وابتديت احط فيها بقى المكرونه عشان تتسلق، وفيها حبه ملح، وهنروح نكمل بقى بقيه الجلاش عبال ما المكرونه تتسلق. طبعا الجلاش بتاعنا اهو. وحضرت بقى ايه كوبايتين لبن كده ونص كوبايه سمنه، وحطيت بيضه وفلفل اسمر وملح. دي الحاجات بس اللي احنا ايه بنحطها. وهبتدي بقى ايه اضربه كده ضربه حلوه.
نزلنا بقى بيهم باللبن والسمنة والبيض على الجلاش كده زي ما انتوا شايفين. ولعت الفرن بقى هاخد صينية الجلاش واطلع بيها على الفرن. فضل معايا بقى حبة جلاش كانوا متكسرين كده. طبعا مش هنرميهم لان دولت بقى بينفعوا. كل ما يتفضل عندك حبة جلاش لقيتيه مكسر كده بتسيبيه وبعد كده تحمصيه وتعملي بقى منه ايه احلى ام علي. دلوقتي هناخد الصينية ديت ونروح بيها على نشوف المكرونة بتاعتنا. خلاص استوت اهيت. هنطلعها بقى ونصفيها ونرجع لكم تاني. طفي على النار. المكرونه بقى اتسلقت ورحت محضره لها الصلصه بتاعتها زي ما انتم شايفين كده. فصين توم ورحت نازله بقى بالصلصه ومقطعه عليها طماطمايه حلوه كده عشان عيالي بيحبوها كده. وحطيت عليها بقى ايه البهارات اللي انا عايزاها. اي بهارات عندك انت بقى عايزه تحطيها حطيها. فلفل اسمر، كمون، ملح، شطه، بهارات لحمه، فراخ، السبع بهارات اللي يعجبك اللي موجود عندك حطيه. دلوقتي بقى ايه هقلبها كده شويه واسيبها تتسبك. هسيبها تتسبك وبعد كده ايه انزل بالمكرونه بتاعتي. خلصنا الجلاش اهوت زي ما انتم شايفين وخلصنا المكرونه. دلوقتي بقى هنعمل بقى ايه نحمر الاستريبس. زي ما انتم شايفين الاستريبس اهوت عشان انا كنت حاطاه في الفريزر. كنت عامله كميه عملت نصها المره اللي فاتت والباقي المره دي. وجايبه طبق فيه ميه ساقعه من التلاجة اهيت. وجايبه طبق حطيت فيه شويه ملح وبهارات وفلفل اسمر وكمون. وهقلب بقى كله كده. دوت دقيق. هاخد بقى من الاستريبس بتاعنا دوت كده وهبدره في الدقيق. زي ما انتم شايفين اهوت. وبعد كده احطه في الميه الساقعه واجي مطلعاه واحطاه في الدقيق تاني. هكون محضره بقى الطاسه فيها زيت واحطها على النار تسخن قبل ما اخلص بقى كل الكميه ديت. كده غدانا بقى النهارده كانت المكرونه والاستريبس والجلاش. يا رب بقى الاكل بتاعي يكون عجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير وسبسكرايب. واللي ما شافش قناتي واول مره يشوفها يفعل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم منوعات مطبخ ايموني. باي باي.